كنت وياكم فرانك من قناة باندا مود، واليوم شرح كيف تصنع نسخة محكرة بحقوقك وباسمك. تدخل على امتي مانجر. تمام. بعدها تروح على الداونلود، خلنا نرفع شوية هذا الداونلود، وعلى التليجرام تروحون على السورس مالتكم اللي مثبتينه. تمام، هذا السورس انا ما راح انزلكم اياه. هذا السورس دوس عليه، دوس هنا، دوس على الاي بي بي وعلى سي ار سي وعلى الماين وعلى الجي ان اي. تقدر اللي فوق تدور على ملف اسمه ماين اللي هو هذا. خلنا اشرحكم عليه، العفو، اشرحكم عليه اللي هو هذا ماين سي بي بي. اضغط عليه، بعدها تروح تكتب بالبحث العفو دقيقة، ادخل هنا على 3 نقط فوق وعلى البحث تكتب اول شي تكتب HTTP، تنطي next. تمام تخلي السيرفر مالك هنا، العفو هنا تخلي هنا السيرفر، انا مخلي هو هذا. بعد ما خليته تروح بالبحث تكتب باندا بالانجليزي، راح يطلع لك هاي الحقوق اللي تطلع بالقائمة. ايش راح تسوي؟ تيجي تغير حقوقك، احذف هذا الاسم كل هذا الاخضر وخلي مكانه. تمام هاي خلصنا منها. تروح ايش تكتب هنا هاي الكلام هذا، شايفين هذا، تعطيه نيكست. شوف راح يطلع. نعيد من الاول، تكتب تعطيه نيكست. لا مو هذا، خلنا نروح غيرها. بالاول نروح نكتب هذا الكلام هذا، شايفينه، وتعطيه نيكست. هنا أنا شو تسوي؟ تمام، هاي طلعت لك. تروح على هذا تحدده منه وانت جاي، تحدد منه وانت جاي، تحدد الى ما توصل، لما توصل نهايته. تمام، هنا وانا اي لحد هنا، وتغير الحماية. تخلي الحماية بمكانها، تضغط هنا وتخلي حمايتك. انا ما عندي حماية، خليش بس شرح للشرح. تروح تخليها تكتب هنا، شوف، تعطيه نيكست، هالكلام ونيكست.